هذا الفيديو راح يكون هو فيديو بمثابة إعلان ودعاية إلى شيء مهم بالنسبة لمهندسين الطاقة الشمسية، وهي السولار إنرجي، حول برنامج البي في سيست باختصار. برنامج البي في سيست بعد المشاكل اللي صارت معنا في منصة اليوتيوب، قمت بنقل هذه الفيديوهات من منصة اليوتيوب عن طريق القناة إلى منصة يوديمي. منصة يوديمي طبعا للناس اللي ما بتعرفها هي عبارة عن منصة بتطرح عنا عدد من الكورسات، سواء اللي بتكون بيد أو بتكون بشكل فري مجانية. طبعا من خلال هذه المنصة أنا حبيت أستغل هذا الموضوع بحيث أنه ما يروح الجهد والتعب اللي تعبنا علشانه لحتى نقدم ونوصل المعلومة بشكل مجاني على اليوتيوب، بحيث أنه هذا التعب ما بيروح على الفاضي. فنقلتها إلى منصة اليوديمي لحتى تكون متاحة لكم بالجميع. وما تهتموا بالموضوع، راح من خلال هذا الفيديو نتكلم حول ما هي المواضيع اللي تناولتها خلال فيديوهات البي في سيست، وكم عدد المستويات، وهل هي كلها مجانية أو هل في تحديث عليها راح يصير، وإلى آخره. بتمنى تتابعوا هذا الفيديو إلى آخره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم مهندسي الأعزاء، وتحية من القلب إلى قلوبكم الطاهرة. هذا الفيديو راح يكون هو فيديو بمثابة إعلان ودعاية إلى شيء مهم بالنسبة لمهندسين الطاقة الشمسية، وهي السولار إنرجي، حول برنامج البي في سيست باختصار. برنامج البي في سيست بعد المشاكل اللي صارت معنا في منصة اليوتيوب، قمت بنقل هذه الفيديوهات من منصة اليوتيوب عن طريق القناة إلى منصة يوديمي. منصة يوديمي طبعا للناس اللي ما بتعرفها هي عبارة عن منصة بتطرح عنا عدد من الكورسات، سواء اللي بتكون بيد أو بتكون بشكل فري مجانية. طبعا من خلال هذه المنصة أنا حبيت أستغل هذا الموضوع بحيث أنه ما يروح الجهد والتعب اللي تعبنا علشانه لحتى نقدم ونوصل المعلومة بشكل مجاني على اليوتيوب، بحيث أنه هذا التعب ما بيروح على الفاضي. فنقلتها إلى منصة اليوديمي لحتى تكون متاحة لكم بالجميع. وما تهتموا بالموضوع، راح من خلال هذا الفيديو نتكلم حول ما هي المواضيع اللي تناولتها خلال فيديوهات البي في سيست، وكم عدد المستويات، وهل هي كلها مجانية أو هل في تحديث عليها راح يصير، وإلى آخره. بتمنى تتابعوا هذا الفيديو إلى آخره. رجعت لكم من جديد لحتى نتكلم حول برمجية البي في سيست وإيش الكونتنتس اللي احتوتها هذا الفيديوهات والمستويات. لحتى يكون الأمر بشكل ايزي وبشكل سهل وبشكل بسيط، قمنا طبعا بعمل هذا الكورس بحيث يكون بشكل مجاني لحتى يعمل على سد الفجوات اللي شفناها عند المهندسين ضمن هذا المجال، واللي كانت فعليا بتسبب عدد من المشاكل، بانه الكل عمال بيشتغل او المعظم يعني بيشتغل بنلاقيه بحيث انه مش فاهم ايش هي مبادئ الطاقة الشمسية، مش فاهم ايش المصطلحات او المتخصصة في مجال الطاقة الشمسية. وبالإضافة إلى أنه المعظم كان عماله بيتبع أسلوب الحفظ لا الفهم، يعني عماله هو بيضل بيشتغل على البرنامج لحتى في عندك الانستراكشن بوكس بيعمل عندك بيكون امتي، فبيقول لك خلاص الديزاين صار عندي ممتاز، او انه صار عندك اللون اورنج والى اخره، بيقول لك الديزاين ممتاز، بدون التدرج والانطلاق الى عدد من المفاهيم، منها البرفورمانس ريشيو، منها الافشنسيز، منها عنا ايش هو الاف تي، الترانسميشن فاكتور، وغيرها من المصطلحات اللي ممكن انك تلاقيها ضمن البرمجيه، وايش هو الاوفر سايز، وايش هو الدي سي اي سي ريشيو، وغيرها من المصطلحات، ايش المالتي اورينتيشن والى اخره، لحتى نسد هذه الفجوه ونخلي الجميع قادر على انه يستخدم البرمجيه بشكل واضح وبشكل سهل وبشكل يسير، وبيكون فاهم مش حافظ. وهون حطنا الجمال. ولهيك خلينا نشوف مع بعض ايش هي المواضيع اللي راح نحكي فيها ضمن هاي السلسله. السلسلة يا اخوان راح تتناول من خلال هذه الفيديوهات الى عدد من الامور اللي راح نوضحها كالتالي. في البداية راح نبلش في الانترفيس لهذا البرنامج ونتعرف على الويندوز الخارجية وكيف ممكن نتعامل معها، كيف نعمل امبورت للكومبوننتس اي مكونات من الواح شمسية، بي في موديولز، من انفرترز، من بطاريات، من تشارج كنترولر وغيرها من المكونات ضمن هاي البرمجية. بعد هيك راح ننتقل لحتى نشوف ايش هو الورك سبيس، وايضا راح نشوف ايش هو الاكستنشن الخاص بكل مكون كومبوننتس بدي اضيفه الى البرمجيه لحتى استكمل عمليه التصميم الصحيحه من A to Z.
بعد هيك راح نشوف وكيف ممكن نتعرف على البريفرنسز باراميترز، ايش كيف ممكن نحط الديتيلز ونحط البيانات الخاصه سواء في شركتنا، كيف نحط اللوجو تاع شركتنا، كيف نضيف الاسماء، كيف نعدل على الريبورت اللي راح يطلع بالاخير، حتى بيكون في عندي في صفحه البدايه ايش التغييرات، ايش اللي ممكن نعدل عليه، ايش المسميات، وايش التفاصيل والديتيلز اللي ممكن اني انا اضيفها عليها. راح من خلال هاي البرمجيه نبلش في البدايه بالبريليمينري ديزاين، وهو عباره عن التصاميم اللي من الممكن انها تعطيني انطباع مبدئي حول برمجيه البي في 6 او حول النظام اللي انا بدي اعمل على تركيبه وعمل انستولينج له. طبعا بالبدايه البريليمينري ديزاين زي ما راح تشوفوا بالفيديوهات راح يكون هو عباره عن شرح مبسط ويسير، واصلا استخدامه مبسط ويسير، ومش هون الفكره الاساسيه. لانه يا اخوان باختصار الفكره الاساسيه في كيفيه استخدام البروجكت ديزاين، لكن عرجنا على البريليمينري ديزاين لحتى يكون معي وقت كافي لحتى اشرح الاساسيات اللي بتخص هندسه الطاقه المتجدده وسبيشالست في الطاقه الشمسيه. ومن هون بعدها انا انتقلت الى عمل تفصيلي الى كل من الانظمه والسيستمز اللي ممكن ان نعمل على ديزاين من خلال البرمجيه. لو بلشنا في البدايه حنبلش في الجريد كونكتد اللي هو المسمى الاخر من الاوني جريد، اي الانظمه المشبوكه مع شركه الكهرباء. ثم بعد هيك انتقلت الى ستاند الون وعرفنا كامل المصطلحات، ايش هو ال او ال، ايش هو الدي او دي للبطاريات والى اخره من المصطلحات اللي ممكن انك تشوفها، ايش هو الدي او اي وهو الدايز اوف اتونومي وغيرها من المصطلحات، وكيف نتعرف على كيفيه حسابها والى اخره. وبعد هيك انتقلنا الى البامبنج سيستم، وهي الانظمه المضخات اللي بتعمل على الطاقة الشمسية. يعني أنا باختصار بيكون عندي بئر ماء موجود، سواء كانت البمب على سيرفيس أو ديب ويل في اللي هو بسموها الغاطسة، اللي بتكون في عمق هذا البئر مغمورة في المياه بالكامل، والووتر عامل كفرد للمضخة تاعتي. وبعد هيك راح أنا أعمل على سحب هاي المياه من البئر إلى ري المزروعات، أو نقلها إلى تانك، أو نقلها إلى أمور معينة ممكن أنا أخزن فيها الماء، تانك ستورج، وأقوم باستخدامها إما بشكل مباشر أو حتى ممكن إنها تكون بشكل لاحق على المدى البعيد. وبعد هيك انتقلت للبروجكت ديزاين وبلشت الشرح التفصيلي وكيفية التصميم الصحيحة 100%، ابتعادا عن الاساسيات اللي شرحتها في البريليمينري ديزاين، وبلشنا في الجد والقوه في عمليه التصميم. بلشنا في البروجكت ديزاين وكان الفوكس الكبير عليه في الجريد كونكتد. وطبعا يا اخوان من خلال البروجكت ديزاين كنت انا بعمل على شرح تفصيلي لعدد من الانظمه، لكن ليس بالاساسيات، وانما تناولت شيء بسيط من الاساسيات، لكن كان الفوكس الكبير فعليا على الاشياء التقنيه من ناحيه تكنيكال الموجوده عندي على ارض الواقع في السايت بروجكت اللي ممكن ان نعمل على تنفيذه. استخدمت برمجيه الباوربوينت من اجل عمل شروحات تفصيليه، اضفت لكم صور من ارض الواقع وصور توضيحيه لهذه الشروحات وكيفيه استخدام كل شيء من خلال البرمجيه. بلشنا في الاول في الاورينتيشن، كيف ممكن اختار نظام بيكون عندي فيكست او انه بيكون عندي تراكر، هل هو حيكون ديوال تراكر او حيكون في سنجل تراكنج، او النظام هل حيكون عندي انا موجود في المسافات، كيف ممكن ندخل الرو سبيس، كيف ممكن ندخل هاي المسافات بالكامل. انتقلنا الى بعدها الى عمليه الديزاين للسيستم اللي راح نشتغل عليه. بلشنا باختيار الالواح الشمسيه، اختيار السب اري، كيف ممكن اختارها، متى بختارها، ما هي الحالات اللي ممكن اختار السب اريز، ايضا متى بيكون في عندي مالتي اورينتيشن اي تعدد في التوجيه وبيكون النظام نفسه، لكن الالواح الشمسيه ممكن تكون ايست ويست، ممكن ايست ويست ساوث والى اخره، بتكون متعدده حسب طبيعه المشروع ومحدثات ومجريات المشروع والانفايرمنت اللي راح نعمل على انستولينج ضمن هذه المنطقه. بعد هيك بلشنا في الديتيل لوسز، وحكينا عن الديتيل لوسز كيف ممكن تفاصيل سواء كانت الاوميك لوسز اللي هي من خلال الكوابل وغيرها من الفواقد اللي ممكن انك تلاقيها، ايضا ايش هي الفواقد بسبب درجات الحراره. عرفنا ايضا كيف بنعمل على البروجكت سيتنج وكيف ممكن نحدد المينيمم تمبريتشر
وايضا الماكسيمم تمبريتشر. على هذا الاساس بنقدر من خلال نحدد الفي ماكسيمم، او باختصار خلينا نتكلم عن الرينج او الفولتج رينج ضمن هذا الانفرتر اللي احنا قمنا بعمليه التصميم عليه، لحتى يكون التصميم جدا ممتاز وجدا بيرفكت من ناحيه عمليات التصميم، وما يكون خارج النطاق فيه على ارض الواقع من بعد عمليه التصميم ومراقبته ومونيتورنج على ارض الواقع. بعد هيك تناولنا عن ايش هو الشيدنج، هل هو نير شيدنج، هل هو فار شيدنج، كيف ممكن اعين وادخل مجريات وقيم الفار شيدنج، وايضا النير شيدنج كيف ممكن اني اعمل رسم ثلاثي الابعاد او 3D سين مشهد ثلاثي الابعاد، بحيث يوضح عندي البيلدينجز، بيوضح عندي الانفايرمنت اللي انا شغال عليها، بيوضح عندي ايضا الالواح الشمسيه، واذا كان في عندي بارشال شيدنج او فول شيدنج على الالواح الشمسيه، مقدار اللوسز راح يتم بعمله كونسيدرد في الريبورت، بحيث يبين لي كميه الفواقد اللي حصلت عليها بسبب هذا الاوبستكلز الموجوده عندي. ايضا بعد هيك انتقلنا الى كيفيه العمل على توزيع البي في لاي اوت، وكيف ممكن اوزع الالواح الشمسيه، ممكن اعمل سترينج واحد سترينج اثنين، كيف اوصلهم كهربائيا، لحتى هذا الامر بدرجه الى برمجيه البي في سيستم، اللي ممكن انك انت بعدين بتاخذ هذا التصميم يعني بتعمل عليه فوكس، وبتاخذه ممكن اوتوكاد، ممكن تصدره، بتعمل بي في 2 دي لاي اوت وغيرها من الامور. ثم انتقلنا بعد الستاند الون، وهو نظام البطاريات او البيسد اون باتريز بنسميه مرات، ومرات بنسميه الاوفي جريد وغيرها. هذا النظام طبعا بيعتمد على البطاريات، وهو نظام معزول عن شركه الكهرباء، يعني ما في لي اي ارتباط مع شركه الكهرباء، وانما انا بكون معزول كليا عن شركه الكهرباء. واذا اردت انك تعمله هايبرد، ممكن انك تضيف عندك ديزل جنريتر كنظام، بيكون عندي هذا باك اب لنظام السولار سيستم الموجود عندي بالكامل. راح ندخل من خلاله الى كل الاجهزه الموجوده في المنظومه، نحدد الانفرتر قديش، نحدد الدي او اي، ونحدد باقي الباراميترز اللي ممكن انها تكون مهمه، ان نتعرف كيف على اختيار البطاريه، متى اختار النظام 24 فولت، متى اختار 12، متى 48 فولت، وماذا يصح في عمليات التصميم وعمليات التوصيل على ارض الواقع، وهل يصح وما لا يصح من خلال نفس البرمجيه. بالنهايه تعرفنا على الريبورت، كيف هي الصفحات، وكيف نقرا الريبورت بشكل كامل من A to Z، وحتى نوصل بالنهايه ان نكون فاهمين مش حافظين، ومجرد ان نطلع هذا الريبورت، لحتى ممكن في بعض الناس بتطلع الريبورت فقط من اجل توصيلها او تقديمها ضمن معاملات شركات الكهرباء في انظمه الاون جريد الموصوله، سواء كانت نت ميترينج او نت بيلينج وغيرها من الانظمه الموجوده عندنا. هنا احنا بنكون وصلنا لنهايه هذا الفيديو. بتمنى لكم الاستفاده الكامله، وعلى علم كافي منكم انه هذه الفيديوهات راح تكون بشكل مجاني، وراح يكون ان شاء الله مستقبلا في فيديوهات بشروحات اخرى سواء في برمجيه البي في سيست او غيرها، ان شاء الله بوعدكم في هذا الموضوع. وكذلك الامر راح يكون في عنا اشياء كثيره باذن الله بالفترات الجايه. بتمنى من الجميع بيعمل سبسكرايب للقناه وبيعمل لايك، يتركوا لنا فيدباك على هذا الفيديو، وجميع الروابط راح تكون في الديسكربشن لهذا الفيديو. نشوفكم على خير، والله يعطيكم الف عافيه.